Coucou les caviars تاعي, j'espère que vous allez bien. Voilà, راني روحت كملت l'opération، راني في داري في فرنسا، الحمد لله يا ربي على كل حال. واش درت؟ نقصت في صدري parce que كان سيليكون كبير بزاف. درتو كي كنت صغيرة، ما كنتش نخمم. دركا كبرت، je veux plus avoir des gros seins ولا des grosses fesses, non. Du coup نحيت هذاك السيليكون، درت شد الصدر. D'ailleurs اللي نحيتو السيليكون اللي كان في صدري، اصبروا نجيبو نوريه لكم. ها هو، هذا هو اللي كان في صدري، قعد 10 سنين. و sachant que السيليكون ما نبدلوش، كاش منها تاع تبدليه كل 5 سنين، كل 10 سنين، non. تبدليه كي يفزد، tant que ما فزدش تمسي حتى حاجه. انا ما فزدش، c'est juste كرهت من هذاك الصدر الكبير. شوفوا دركا كيف ما شوف، راهو صغير، un petit bonnet. شوفوا كيف مع le corps تاعي قد قد. هذا هو اللي كان في صدري، قعد فيا 10 سنين. هذا c'était du 460 cc، 460 cc. العملية كلفتني 2300، 2500 اورو، في هاد les alentours. مانيش شافيه قد قد، حتى نعيط لماما بعد لازم نسقساها. درت نحيت السيليكون القديم، حطيت سيليكون صغير جدا باه الصدر ما يقعدش مترهل، ودرت شد. OK، ولكن هاد السيليكون كان فوق العضل، السيليكون اللي حطيته انا دركا جديد تحت العضل، يعني الوجع كبير، فهمتوني؟ ال10 ايام الاولى، ما اكذبش عليكم نقول لكم ما كانش وجع، كاين وجع، ça fait mal. Là je suis sous tramadol. D'ailleurs, je tiens à dire merci ناريمان صاحبتي. C'est la seule اللي elle a toujours été là pour moi. C'est pas le genre de copine اللي نهدروا انا وياها كل يوم في التليفون، mais والله يا البنات كل ما نحتاجها نلقاها هذيك الانسانه، واحد الانسانه ذهب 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 ذهب. Merci beaucoup. اما اللي لاعبينها soi-disant des amis، appel ما عيطوش سقسو، ما قالوش طفله وحدها m'opérer، بالك تحب تروح تواليت، بالك تحب تاكل، كيفاه دير، كيفاه تعمل. انا j'ai pas besoin de vous، الحمد لله j'ai assez de couilles, d'accord, pour m'assumer, pour assumer tout ça. قادرة على شقايا، ولكن غير les caviars تاعي، الاصحاب اللي ما تلقاوهمش في الشدة عندكم ما ديروا بيهم. انا ربي يخلي لي ميمتي، ربي يخلي لي اختي، ربي يخلي لي خاوتي وولادي، c'est tout. باقي ما عندي ما ندير بيه. المهم les douleurs كاينين، la cicatrice, une belle cicatrice. ال pansement بدلو يوم بعد يوم مدة 10 أيام، نشوف les antibiotiques بعد 10 أيام باه نبدا نحط tout ce qui est crème cicatrisante, tout ce qui est هذاك pansement de silicone et tout, après 10 jours et puis voilà. شوفوا، نكذب عليكم باه تنوضوا بالسيف. درك راني وحدي في الدار، حاشاكم، غير باه نوض حنبول نرغي عطول صوتي. قول عليك درتي sport 20 ساعة ورا بعضها. قول لي مشتو هذيك تاع sport، اللي la barre اللي تتهز فيها 100 كيلو حاطينها لك هنا، تقدريش تنوضي. هاد ال7 ايام، ال5 ايام الاولى كيما هكا، ça fait mal, mais voilà, il faut souffrir pour être belle. هادي وهذا هو. Là je me sens mieux، صدر صغير. شوفوا، واش رايكم البنات؟ نحس وجه روعة مع le corps تاعي، هكا متناسق، ماهوش داك كبير هكا، وفهمتوني؟ شوفوا، متناسق مع le corps تاعي حال كيف. D'ailleurs j'ai hâte نحط لكم ال résultat تاع ال lifting تاع ماما اللي دارته في وجهها، عندها درك presque تقريبا شهر. المهم. كي تنحلها زرقيه وكلش وكلش، راني نحط لكم النتيجة avant et après، en sachant que ماما دارت هذاك lifting effet naturel، ما دارتش lifting coréen، OK. واش يديروا البنات la clinique؟ يديروا حوايج، يديروا tout ce qui est lifting، tout ce qui est، voilà، réduction mammaire، implant mammaire، implant fessier، BBL، minoplastie، هذيك اللي خيطوا من تحت، يديروها à vie، هما تاع مدى الحياة، هذيك ب 800 اورو يديروها. يديروا زراعة الشعر، يديروا حوايج بزاف. de toute façon راني partagé ت لكم ال contact تاعهم في الانستغرام وفي السناب شات. نحاول نزيرها تاني لهنا هكا. Je vais essayer. توا شربت قبيلة رمضان، ما زدتش نشرب. اصاي توجع البنات الايامات الاولى، ما نجيش نكذب عليك نقولك ما كاينش وجع، كاين الايامات الاولى. في l'opération تاعي الاولى في 2015، début 2016، كي درت هاد السيليكون زرقت، هذه كاملة زرقت. دوك ما عنديش زرقيه، شعري وفي حاله. تروح la coiffeuse تاعي ديرهولي ولاصق في بعضها، الغالب قدرش. شوف، كانش زروقيه خلاص كي درت سيليكون هذا. دي كاملة هاك زراق، الظهري كامل زراق. هادي وهذا هو. شوف هاديك، حبكم نموت عليكم، ادعيولي ربي يخفف عليا شوية هاد الوجع. Je suis super contente. ربي يخلي لي ميمتي ان شاء الله اللي ديما واقفة معايا، ربي يخلي لي خاوتي اللي ديما واقفين معايا. Voilà، ماما مسكينه طيبتها، والله يا ربي سامحني، والله طيبتها معايا. كل ما نقول اي كل ما تبكي هي، كل ما نقول اي كل ما تبكي. والله يا ربي اسمح لنا من الوالدين، وبارك ربي يعطيني الجهد والقوة ونعوض لميمتي كلش. والله tout ce que je demande. لام وحدها البنات، لام وحدها وحدها، surtout لام كي تكون حنينه، لام كي تكون حنينه. C'est ربي يحفظ لي ميمتي ويخليها لي تاج فوق راسي ان شاء الله.